أكيد عم شوف حلم، لأنه هذا الشيء مستحيل يكون حقيقي. اصحك تفيقيني منه. معناها عم نشوف نفس الحلم. طالعة كثير حلوة. وأنت كمان بتاخذ العقل حبيبي. شو رح نضل واقفين هون عم تطلع فيني؟ والله إذا بضل عم بتطلع فيكي هيك طول عمري ما عندي أي مشكلة. شو قصتك اليوم؟ أكل شي ضربة على راسك؟ صاير رومانسي كثير. لما تكوني واقفة هيك قدامي كيف ما بدي أكون رومانسي؟ قلي يا فارس أحلامي، شو رح نعمل بهالمشكلة؟ هلا بقلك.